لو انت بتقدم محتوى او حتى بتشتغل في التصوير وتصوير المنتجات وعايز تظبط الاضاءة باقل تكلفة، اتفرج على الفيديو ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناس كتيرة كلمتني على الرينج لايت اللي اتكلمنا عنه في الحلقة اللي فاتت. في ناس قالت لي ده بالنسبة لي غالي، وفي ناس قالت لي شغلنا بيحتاج سوفت بوكس. طيب هل في سوفت بوكس للمبتدئين؟ بصراحة لا. يعني اقل سوفت بوكس في السوق ب 600 700 جنيه، يعني صعب جدا على المبتدئ. شفت ناس كتيرة بتعمل فيديوهات ازاي تعمل السوفت بوكس في البيت. بصراحة عجبتني الفكرة، ولكن تقريبا الفيديوهات كلها اللي اتفرجت عليها ولا واحد بيقول لك تجيب الادوات منين ولا المعدات، بيقول لك تعمل ازاي، وكأن مثلا كل واحد عنده في البيت الادوات دي والمعدات دي على طول موجوده. ولكن احنا النهارده ان شاء الله هنقول لكم ازاي تعمل السوفت بوكس في البيت باسهل طريقه وباقل تكلفه، وتجيب الادوات منين والمعدات. وركز كويس جدا في الحلقه دي لان فيها تقريبا 3 اختلافات. اول حاجه، الموبايل اللي كنت بصور بيه كان اوبو A3s، دلوقتي بقى ايفون 6. تاني حاجه، عملت سوفت بوكس كتجربه كنت بتعلم فيه اهو، بيعمل اضاءه كويسه جدا، ولكن ان شاء الله اللي هنعمله النهارده هيكون افضل. تالت حاجه، السوفت بوكس اللي احنا هنعمله النهارده ده، غير طبعا ان للاسف مفيش اسئله النهارده ولا جيف اواي، عشان بس ما نطولش عليكم يلا بينا نبدا بسم الله. الاول هنتكلم عن ادوات البوكس، وبعد كده ادوات الستاند اللي هيتحط عليه البوكس. اللي على اليمين دي طبعا ادوات البوكس، واللي على الشمال المعدات اللي هنشتغل بيها. في منهم اختياري يعني ممكن تجيبهم وممكن ما تجيبهمش، وفي حاجات اساسيه لازم تجيبها، وهنتكلم عن الحاجات دي واحنا شغالين. اول حاجه ده سلك عادي بتجيبه من اي كهربائي، وده اسمه مفتاح كمثرى، بتجيبه من اي كهربائي عشان تفتح وتقفل السوفت من غير ما تكون مضطر ان انت تشيل الفيشه. وده من الادوات الاختياريه يعني ممكن ما تجيبوش. ودي دبابيس مكتب معروفه طبعا هتجيبها من اي مكتبه. ودي دوايه هتجيبها من اي كهربائي. وده مسمار بصاموله عشان نركب السوفت في الستاند، هتجيبه من اي موان، هتجيبه 8 سم 10 سم مفيش مشاكل. وده ورق الومنيوم من عند الموان او بتاع بويات او اي حد بيبيع شنط واكياس. وفي بديل ليه، ممكن تجيب مثلا اكياس الشيبسي او السناكس، هتلاقي من جوه نفس اللون او نفس الشكل بتاع الورق الالومنيوم، ولكن مش مستاهله، هو كده كده ورق الالومنيوم ده رخيص جدا. وده قماش، هتجيب اي قماش ابيض بس مش مصفر من اي حد بيبيع قماش. هتجيب متر مثلا، ممكن يعمل معاك من 2 ل 4 سوفت بوكس. دي بقى لمبه ليد 40 واط، عايز تجيب واحده قويه ماشي مفيش مشاكل، عايز تجيب 3 4 صغيرين تمام برضه. نخش على المعدات. دي طبعا مسطره من اي مكتبه، حاول تجيبها طويله شويه، واي قلم، وده مفك ومقص ومشرط او قطر، او ممكن تستخدم اي موس. ده بقى اسمه مسدس شمع، هتلاقيه عند نفس الموان اللي هتجيب منه المسمار. سعره تقريبا بيبدا من 35 40 جنيه في الرينج ده ال 40 واط. وده الشمع بتاعه بيتباع في نفس المكان، هتلاقي الشمعة تقريبا ب 2 جنيه. وده غيره ابيض عند نفس الموان برضو اللي هتجيب منه المسدس والمسمار. وده سبراي اسود ولكن اختياري مش هتحتاجه في حاجه، ولكن احنا جبناه عشان منظر السوفت في الفيديو. هنشيل دلوقتي ادوات البوكس ونخش بقى على ادوات الستاند. ودي فئه المواسير البيضاء الواحد بوصه. لو مش متوفره عندك هتجيب اي مواسير تكون صلبه غير قابله للثانيه، يعني ما بتتنيش. هتجيب ماسوره بوصه 3 متر، هتقطع 6 قطع 20 او 22 سم، وهتخلي حته في حدود متر و60 سم. هتجيب لهم 3 حرف تي، وهتجيب لهم 5 أو 6 كوع، وهنقول ليه 5 وليه 6 بس بعد شويه. وده الكرتون، اعتقد نسيت اقوله في ادوات البوكس. كده كده هكتب لكم الادوات والمعدات في الوصف ان شاء الله. هتجيب اي كرتون يكون سميك، ممكن تلاقي عند اي محل ادوات صحيه اللي هتجيب منه المواسير، او اي كشك عنده سجاير هتجيب الكرتونه الكبيره اللي بيكون فيها السجاير. اعتقد المسطره دي صغيره شويه، هنشوف حاجه اكبر. لا دي 100. كده بعد ما قصيناها عايز تعملها بنفس المقاسات تمام مفيش مشاكل. انما لو الكرتون اللي انت جبته اكبر ممكن تكبر عن كده، ولو اصغر يبقى العكس. وهنقطع 4 حتت بنفس المقاس ونفس الشكل ده. هنجيب المعلقه بقى عشان جوعنا، قصدي عشان نشتغل. مش المفروض ان اشتغل بمعلقه، ولكن انا عايز اوصل لك اني بشتغل باللي موجود او المتاح بالنسبه لي. استخدم انت مقص، سيبك من شغل الكبابجيه ده. مش لازم نرشه قوي، احنا كده كده قلنا الرش ده اختياري، يعني ممكن ما ترشش اصلا. استخدام مسدس الشمع بقى. اولا هتدخل الشمع زي كده، وهتحط الفيشه، هتدوس على الزرار الصغير الاحمر ده، وهتستنى حوالي دقيقتين يسخن، وبعد كده هتشتغل بالزرار الاحمر الكبير.
هتقيس الحته دي قد ايه وتقطع حته كرتون او ابلكاش على قدها. يعني مثلا لو انت هتركب لمبه واحده ركب كرتون، ولو هتستخدم اكتر من لمبه 3 4 5 هتركب ابلكاش. هتجيب حته ابلكاشه من اي نجار هتعملها على المقاس ده، ولكن تكون برضو سميكه شويه، وتخليه يقطع لك فيها دواير على قد الدوايه زي ما هنعمل في حته الكرتون اللي احنا هنقطعها. هنحط كمان حتتين زي كده عشان نشدد عليه ونمنع الضوء يخرج بره البوكس. هنجيب غطا الدواية وهنخرم فيه خرمين بأي مسمار زي كده طبعا بعد ما نسخنه، وهنجيب كوع واحد هنخرم فيه برضو خرمين بس بمسمار كبير شوية زي كده. لما تيجي تركب مفتاح الكمثرى اقطع فردة سلك واحدة، انا نسيت وقطعت الاتنين، ولكن هلزق واحدة فيهم واركب التانية في المفتاح. يا ريت نركز كويس في تركيب المفتاح ده، لان انا لما جيت اشتريه قلت له ركبه قال لي ما بعرفش، ولكن العبد لله عمل ابحاثه وجالكم بالطريقة. يا ريت بقى ندعمه بلايك. كده طخنا الدواية عيارين شمعة عشان تثبت. عايز تحط غيرها مفيش مشاكل. دي فيشة ذكر، ولكن المسامير اللي فيها مش صليبة، مش هينفع مع المفك ده. هنستخدم اي حاجة حادة، وليكن المعلقة اللي احنا كنا شغالين بيها من شوية. كده جبنا ادوات الستاند او الحامل، ولكن هنرشها بالسبراي ونيجي. للاسف السبراي خلص، ما عملش غير الماسوره والكوعين دول وصباعي، ولكن هرجع واقول لك ما تجيبش سبراي. واديني فرشت فرشه اهو مغريه للنوم، ولكني مكمل معاكم الفيديو. يا ريت بقى ما ننساش اللايك والسبسكرايب طبعا، لان في شغل جاي ضرب نار باذن الله. دي بقى اللمبه الجامبو بتاعتنا. عايز تحط لزق كمان مع الدبابيس تمام عشان تشدد على القماش. الله اكبر الله اكبر، بسم الله ما شاء الله، ده مغطي على اضاءة الغرفة واضاءة الرينج لايت. طيب لو عايز بقى تصور على مكتب زي ما انا ما كنت عامل من شوية، هتركب حتة ماسورة حوالي 45 سنتي او 50 سنتي زائد كوع. طيب لو عايز اعمل الستاند بحيث اقدر اطوله واقصره زي ما انا عايز،
اولا هنخلي القاعده اكبر من الماسوره اللي هتركب فيها البوكس بنص بوصه، ايوه زي كده، بحيث ماسوره البوكس تقدر تتحرك فيها بكل سهوله. وهتجيب مسمار زي اللي ركبناه في الدواية والكوع. ولو ما فهمتنيش كويس وري المنظر ده للبايع اللي موجود في اي محل ادوات صحيه، هيجيب لك الادوات دي. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.